تتحرر الحدبة، وهسه ونشوف. تتحرر الحدبة وهسه ونشوف داعش وينهم، داعش وينهم صاروا منية، نسحلهم سحل لعيون والله. كل الهاجرة نص مغربية، ماخذ بيتي خلي يولي ويروح، باكر تصفى واخذ كل ذي، اخذ مني الاثاث واخذ وياي، باكر كل شي اخذ نفسه بي، اتحدى بعد تبقون بالبيت، اتحدى بعد تبقون بالبيت، واتحدى لا اخذ من حد بليه. جيش ويا الحشد، جيش ويا الحشد ابناء العراق، متحدين على الخارج سوية. قرقوش وترجع حضن شنقال، قرقوش وترجع حضن شنقال، يرجع كل نفس موجود ريه. وين الهاي ضحت، وين الهاي ضحت اسمه سنجار، وحقاي نجيك بكل هدية. داعش، داعش واللي علم على الشرف زين، باكر ناخذ حقوق الثريا. لا تقول انت جارك، لا تقول انت جارك باعك شلون، اشك حلق اللي شارك بالبلية. الموصل، الموصل مفخرة وبالاصل وانساب، وانتو شلون نكتب سرسرية؟ وحق دم الشهيد وروح ريان، وحق دم الشهيد وروح ريان، وحق واثق ونورس والقضية، نرجعها الكنائس، نرجعها الكنائس وقت الآذان، نعلق على الجوامع مزهرية. ويرد يونس علينا ومار بهنام، نرد آثارنا وهاي العلية، ودواسة اللي ترجع جمعت ناس، وموصل جامعة للخير هي. باب الطوب، باب الطوب اكتب عن العراق، واكتب عنا انا بكل وصية. محلتنا القديمة، محلتنا القديمة الدورة والناس، ابو سترابها باثنين ايدي، واكتب على الشرف، واكتب على الشرف والكان بس زين، واكتب حدبانه بكل هوية، ورجع كل اهل واصحاب واحباب، ورجع كل نجم شاب ضيق. سكاكين وخناجر، سكاكين وخناجر، حد بأمي وأمي الكرم أنا، حد بأمي تعرف ليش صارت حد بأمي؟ لأن كل الدهر صاروا علي، لأن كل الدهر صاروا علي.